شنو؟ اجلس. البارح انا قلت لك ممثلة، يعني ممثلة ماشي هي تسير. ساعة نحتاجوك تجلس معنا وتقولنا، ولكن العيال ماشي انت كتامروا، انت بيديك تلميذه. انا بديت تلميذه، انا ما كنامروش. ها؟ عندي واخا حتى نكملوا تحية العالم وديك الساعة نفكرني. حتى انا تلميذه ما كنامروش. لا انت ما كتعمل شي اسلوب فيه التحريض. بحالاش؟ ضد حفيظة. ما كنعملش شي حفيظة اصلا، ما كتعاملناش مزيان. واش اللي خصكم نعمل لكم؟ ما كتعاملناش. كيفاش التعامل؟ بحال يا شباب دابا غير مثلا دابا ملي نوض انا في الليل وجبرت الباب مفتوحة، شنو كيعني هادشي؟ انا ديما بغيتش تنسالي. كيفاش والباب وهي قالت لك مشات هادي؟ مشات تسحر ولا مشات تقي شي حاجة تزرق علينا حنايا بنات هنايا ذكور وبنات في المؤسسة. وهي ما اييه والباب مشدودة كانت؟ لا ما كانتش مشدودة، كانت مفتوحة. الباب ديال الذكورة مشدودة، ولكن الباب ديالنا مفتوحة. واخا مفتوحة هي ماشي غتمشي شهر، والذكوره ماشي كتجلس. الا هبطت ولا جلست والذكوره يفتحوا الباب ويجي ولا مشات للكوز. حنا اللي كنعرفوا حنايا، حنا كنعرفوا هنايا في المؤسسة بنات وذكوره، يعني الباب خصها تزرق علينا وتخرج، ماشي ساعة فين ما بغات. ولكن هي موجودة. واخا علاش تخلي علينا الباب مفتوحة؟ وما كنعاملناش مزيان. ما كنعاملناش مزيان، كتزبل فينا. ها هي كتسمع كتزبل فينا. ما سمعتوها شي عندها ما تزبل فيكم. ايوا لا ما خصهاش تزبل فينا. مشات كلام اخر وقلت له الحمار، عمري ما قلت لشي واحد. حنا جينا هنا نقراو، ماشي جينا عاد تستغلونا هنايا بعوض. انت فيك سميتو. شنو فيا انا؟ انت فيك شي اغنان مكرفص. ما فيا شي اغنان استاذ انا. والله غادي نضرب ديالي ما تقدر، فهمتيني؟ انت ما كتحرض العيال. ما كنحرض حتى شي واحد. انت كتحرض العيال. شوف والله شوف شغل هذاك. وانا ما تدخليش عليا، ما تدخليش عليا، استغلتني انا بنت الدار الطالبة، استغلتني. دخلت عليك هنا، دخلت عليك هنا، داتني معاها. انا كنهضر على المؤسسة. انا كنحرض العيال. لا كنحرضهم بالضغط. انت اللي كتهضر.